الشعب المصري كله اليومين دول بياكل الكشري عشان يودعوا قبل رمضان. يلا بينا اقول لكم على طريقته ومقاديره. اول حاجه بنحضرها هي الدقه بتاعه الكشري: 5 فصوص ثوم مهروسين، عصير ليمونه، معلقتين او 3 كبار خل، معلقه صغيره كمون وملح، شطه على قد ما انتوا بتحبوا الشطه بقى. وبعدين هروح مزوده عليهم حوالي نص كوبايه ميه، او زي ما انتوا شفتوا كده انا حطيت الميه ازاي. هقول لكم على السر بتاع مامي للبصل الكرانشي اللي بدون لا نشا ولا حاجه خالص. هي بتقول لكم ايه؟ اول حاجه بتقطع رفيع جدا. تاني حاجه ان الزيت يكون سخن، بس بنوطي النار اول ما نيجي نحط البصل في النار، ونفضل بقى نحرك في البصل وهو على النار كل 5 دقايق كده، نديله تحريكتين. نرجع بقى لبقيه مقادير الكشري. بعاير كله بكوبايه واحده. فنجان القهوه ده هحط كوبايه عدس واسيبه يتنقع لمده 20 دقيقه. في الاثناء دي انا بحضر الطماطم او الصلصه بتاعه الكشري. بحتاج 3 معالق زيت، وعصير 5 طماطميات مضروبين ومعصورين كويس، وبحط عليهم ملح وفلفل وسكر ومعلقه صغيره معجون طماطم. للكشري بقى نفسه هحمر بقى الشعريه في حله على النار، نحط معلقتين زيت ومعلقه صغيره سمنه، ونحط بقى نملى نفس الفنجان شعريه لغايه اما تتحمر معانا وتبقى لونها ذهبي بالشكل ده. نعاير بقى الرز. هنحتاج فنجان ونص رز، نغسله ونحطه مع الشعريه، نصفي برضو العدس من ميته، نديهم تقليبه مع الزيت لغايه بس ما الميه الزياده اللي فيهم تطير. هحط عليهم بقى معلقه صغيره ملح، معلقه صغيره كمون، ورشه فلفل اسمر. وهحط على الكميه دي 6 فناجين ميه، على اساس ان هي فنجان شعريه وفنجان للعدس وفنجان ونص للرز. واسيبهم يفضل شغال على العالي لغايه ما يتشربوا الميه، وبعدين اروح مهديه عليهم النار خالص خالص. هيطلع معاكم مفلفل. مامي بقى هنا كانت خلصت البصل، شايفين هو محمر ازاي ولونه ذهبي. بعد كده بقى نحضر المكرونه. احتاج مكرونه برضو فنجان مكرونه برمريه الصغننه دي، وهحط عليهم. ونعتذر للطليان كلهم ان احنا بنقسم المكرونه سباجيتي بالمنظر ده، ونحطها في ميه مغليه بدون لا ملح ولا زيت لغايه ما تتسلق عادي خالص. بعدين بقى نبدأ نلم بقى كل المكونات اللي احنا عملناها دي ونحطها بالشكل ده، ونصب بقى الصلصة على الدقة على البصل. احلى كشري هتدوقوه. بصوا بقى شكله مشهي، الرز مش معجن مع الشعرية، وكل حاجة بحبتها. والسر كله في نقع العدس لمدة 20 دقيقة وبس كده. وبالهنا والشفا. ما تنسوش بقى تقولوا لي ايه رأيكم فيها لما تجربوها، وما تنسوش تعملوا لنا فولو وسبسكرايب. وبالهنا والشفا.